قلنا al dente، al dente شرعية. اكيد. عملنا صوص أرنبية، باستا، سلقنا باستا، حنركب أرنبية مع باستا وحندوق أطيب باستا أرنبية. أكيد أكيد مش ضايق مثلي، أكيد أنا واثق. هيدي صوص الأرنبية. يلا عم شوفوا أرنبية، اللي ما بيعرف صوص الأرنبية معمولة من طحينة، صوص سميكة كتير. الشيف عم بيلاقي طريقة يرجع يطريها تنعملها بالسباجيتي. زيد شوية قرنبيط، زيد شوية سماق، وهلا عم بيبرش شوية حبق. طلع عبالي صحن أرنبية مزبوط. wow، روعة روعة. الطحينة المزبوطة، الحبق نكزة، حموضة السماق. وحامض و طحينة وحامض وملح وعصير برتقال. طحينة، حامض، ملح، عصير برتقال، شغلة هينة بس بدها تحريك خفيف ووقت. هي الطنجرة. شيف wow، al dente maximum، حموضة top. يعني بتحسوا اللبناني على التليانة مخلوطين مع بعضهم باختراع مش معقول. طيب شيف، بتأمن طنجرة ثانية، بتطبخ واحدة ثانية لك، أنا هي خلصتها واحدة. بدنا ندوقها مع الكبة. مع الكبة؟ مع الكبة، بدنا ندوق الباستا مع الكبة. مش معقول عن جد. wow، شو هاي سباجيتي أرنبية؟ شي مرة فكرتوا فيها؟ لا، ما حدا مفكر فيها. بس عند هذا الزلمة الرائع. صار لي مع بكره ما اكلت شيء وماني ندمان. كثير طيبة، كثير مهمة، كثير عن جد كثير طيبة. ايش قبل ما نبلش قل لي شو هالاحساس انك اخترعت شيء جديد؟ احساس كثير حلو، وصلنا لصحن كثير طيب. بصراحة أنا ما توقعت هالقد تطلع طعمته كثير طيبة، ال flavor اللي بقلبه كثير مبين. يعني ما بعرف، ما عم تقدر، ما عم تستوعبوا قديش مهم، ما عم تستوعبوا قديش واحد يكون بحب أو مغروم بالأرنبية فجأة ياكلها، ومغروم بالسباجيتي مثلي، ياكلهم مع بعضهم. Beautiful textures, super textures, ال balance of ingredients. يعني سباجيتي الليمون بميل على التليان وهاي بميل، حموضة top، acidity top، lemony zest top، قرشة صغيرة top، ريحة top. عن جد wow، فعلا ما عم بعرف اعبر. هلا رح نرجع ناخذ زيت الصوص يلي كمان برجع بقول كثير صعبة للطبخ، خاصة الخلط مع ريزوتو او مع سباجيتي لانها كثير قاسية. رح نرجع نخترع فيها ريزوتو، ريزوتو يلي هو الرز التلياني يلي عملنا فيه صياديه مرة الماضي. صح، خلينا نشوف شو بيطلع معنا. بعتقد world premiere. انا بستعمل arborio، ريزوتو arborio. انا بطبخ demi cuit، نص طبخه، وبرجع بكفي له طبخه هلا. مرة الماضية اتخذنا بالحديث وما خبرتني انت مين، شو بتعمل، شو خبرتك، كم سنة صار لك تطبخ، وكيف صرت هون، كيف صرت بمحل اللبناني top والتلياني top. خبرنا عنك. شيف مثلي مثل كل هالشيفيه، حبيت هاي المصلحة. حبيت هاي المصلحة لانه كلنا تقريبا بالبيت كلنا بنحب هاي المصلحة. بيي شيف، خيي شيف، انا شيف، اختي شيف. اشتغلت مع شيفيه كثير حلوين بالبلد، بوظيات شطورين، استفدت منهم، اخذت خبره، اخذت خبره لبناني، اخذت طلياني، اخذت فرنساوي، اشتغلت مكسيكي، اشتغلت Chinese، والحمد لله كل واحد بيقدر يشتغل على خبرته ويطور حاله. وصلنا للي نحن فيه. هلا بريزوتو طبخه على رواق، حط له الصوص، رخيها شوي. اهم شيء برش الحامض، حط له قرنبيط، بس قال لي في كم surprise على الطريق. ركبت حمص مع ريزوتو، بدرشة جبنة وزيت زيتون وشوية سماق. لأنه اسمك كبة أرنبية أساساً فحطينا لها كبة تندوقة تنزينها. شو حلو صحن كتير حلو، الوانه حلوين، عدة الوان اصفر، كتير classy، ما بده شيء. كنا فكرنا نحط كبة على الوجه بس اكيد لا. حمص مع ريزوتو انا ماني دايقة بعد، جبنة طليانية، زيت زيتون كتير. وانطوني لحاله عم بدوق. thank you. هي كيف تنعمل؟ هي هيك تنعمل. كيف تنعمل هيك؟ كبة أرنبية. هلا صار عندك شيء ثاني للكبة غير الحمص. تفضل. مبين هون مبسوط. معقول. أرنبية، الأرنبية كثير مهمة، اللي ما بياكل أرنبية شو مروح على حاله. وتخيلوا أخذناها هيك مع لمحل ثاني، والحمصات مسلوقين كثير منيح، قرشة صغيرة بالآخر، ما ننسى القرنبيط. هلا مش فاضي لك، so بعتقد انا رح كمل كمان. مش معقول طيب. كثير مهمة، كثير كثير مهمة. المطبخ، المطبخ منه شيف واحد، المطبخ هو équipe، ولازم اعرفكم على عباس. مرحبا. عباس، ليش رح نعمل؟ رح اطلب منك تعمل لي أرنبية عادي، لانه الناس تعرف شو هي الأرنبية اللي كنا عم نحكي عنها، وعلى الاساس بندوقها بنصورها وبتشوفوا الأرنبية وال version spaghetti وال version ريزوتو تبعها. عرفكم على الشباب، عباس، احمد، احمد، وين الباقي؟ علي. علي، كيفك؟ هول الشباب، وهلا كل ما يجي حدا خلال النهار بعرفكم عليهم وتشوفوا كيف المطبخ بينغل نغل. بتبلش هون القصة. كان لازم دوق هيدي. كثير عادي. كان لازم دوق هاي قبل تعرف قديش هاي مهمة اللبنانية العادية وقديش أخذنا لها محل بعد أعلى. مع الصنوبر، مع التقلية، مع الكبة. ما فيك توقف عن جد، تحس إنه addictive. مش معقول. الروعة. روعة روعة روعة، لازم أنت تدوقها، رح أجيب لك الصحن. رائعة. يعني ال traditional بعد top notch. لازم تدوق. قد ايه بحب اطبخ، اول مرة يمكن باكل بكون عندي هاي الشهية. رائعة. فيها احساس. اهلا فيكم وسهلا، هذا الابريق من عندنا من الضيعة. وبري تشرب ما بترتوي، سبحان الله، شيء غريب بس شيء حلو. اهلا وسهلا انطونيو، تفضل. قال لي ضايق الباستا بطرخ، هو ما انه عارف انه سباجيتي بطرخ هي اطيب وحده عندي. فتحديته فايك فتش بهالبرادات جاب بطرخ وبتكفي البرمة. صارك عم تسبح بالبحر انت عم تاكلهم، يعني طعمة البحر 100%، طعمة المطرح الواحد لازم يحبها لانه كثير كثير قاسية. وبلا توم. وبلا توم. كنت مفكر حالي اكلها قبل كثير طيبة، هي أول مرة باكلها مطبوخة، هي أول مرة ما بحس بالبطرخ بميل والسباجيتي بميل، هي أول مرة بتترك طعمة بالتم، بتضلها شي دقيقة لورا وبتزكزك كل لسانك. بس طبخنا البطرخ بقلب الباستا بيعطيك كل يعني طعمة شربة الباستا البطرخ، صوص البطرخ منطبخ مع المي.